تليفونك تقيل وعم يعلق كتير ومانك عرفان شو الحل، ملاقي تقل في التليفون. الطريقة سهلة جدا اخواني، في ميزة موجودة معانا بالاعدادات لازم نفعلها، وبعدها حيكون جوالك بإذن الله سريع وطلقة. تابعوا معي الشرح اخواني، شرح بسيط جدا. بندخل على الضبط، على الاعدادات. من بعد ما ندخل الاعدادات بننزل على الاعدادات الإضافية، وبنرجع اخواني ونفوت على حول الهاتف، حول الهاتف على الإصدار، ونضغط عدة ضغطات متواصلة لحتى يتفاعل معنا خيارات المطور. لقد أصبحت الآن مطور البرنامج. هلا بنرجع بندخل على الإعدادات الإضافية، خيارات المطور مثل ما كنتم شايفينها تفعلت معانا هون، فعلناها. وبننزل اخواني على الميز اللي عم نحكي عنها لتسريع الهاتف بشكل ملاحظ جدا. نيجي على حجم الرسوم اخواني، حجم الرسوم المتحركة للنافذة، نضغط عليها وبنحط نص اخواني، كلها بنساويها على النص. بنحط مقياس الرسوم المتحركة 0.5، طول مدة الرسوم المتحركة كمان على النص، وكلها بنفعلها على النص. وهيك بنشوف ان شاء الله يكون تليفوننا صار سريع مثل ما كنتم شايفين. لا تنسونا بالاشتراك ولايك وتفعيل الجرس. الله يسعدكم جميعا.